اتشو ما اتشو. خلصنا، ما بقول لك سكري قاعد معي هون. ايه يلا سكري، يلا bye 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 bye، يلا bye. ايش بدك اعمل؟ يلا bye. هيك تحكي مع البنات؟ ايه وينك انتي؟ ايه او مثلك ما بتاكلي هوا بتطلعي برات البيت؟ هلا صار لي يومين ولا ثلاثة بحبك، انا قلت لك لا تطلعي برات البيت. ان شاء الله بتقبشي قلبي انا. ايوه هيك بدي اياكي، عمالي عم تحكي جد. لك ان شاء الله بيسلموني هلا شو اسمه، ايوه. لك ان شاء الله بروح لك شكلسه وفعوسه ودعوسه. ايوه لك يقبشني انا. ايه يلا سكري هلا معي رفيقي بعدين بحكي معك. لك بتعرفي ما عم ناخذ راحتنا. ايه بس اروح على البيت اشبق اشبق ابوتش انا وتشك انا. ايوه هيك بدي اياكي. يلا يا دخيل حلبي اللي طالعتك انا من جب لبي. يلا bye bye bye، يلا يلا فريني، يلا bye bye. ماشي. ألف باي وأبو باي. شريك؟ ايه قول لي. بعد اذنك شيل شوي التليفون بس احكي معك. قول لي حماد انت مالك ريس على الطاولة طاوي. ايه قول لي. مع كم بدك تحكي؟ ايه؟ اوهو. شريك علمني اطبق بنات. علمك تطبق بنات؟ هنا عيونك بعلمك. هلا بس يعدي من هون من كتشك حلب عندك كم وحدة بفرجيك شلون بطبق بنات، لا تخاف، انا الوحيد بالشارع هذا كله يلي بيعرف يطبق بنات. مالي مخلي وحده. والله انا خليها دائما فيها. وقفي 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 وقفي. مرحبا. اهلا. كيفك؟ تمام. منين الحلو؟ بالشام. شو بدك فيها؟ تعي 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 انت وياه، دقيقتين دقيقتين، تعالوا نلعب لعبة، تعالوا دقيقتين نلعب لعبة. يا عليك شو خلصك تلعب لعبة معي؟ دقيقتين، ايش بك؟ دقيقتين. تعي تحزي الرقم يلي ببالي، انا هلا بدي احط رقم ببالي، اذا عرفتي شو هو طالعك معي دورة بالسيارة. او بوصلك على البيت، خلص ما بدي طالعك. بوصلني على البيت. ايه بوصلك على البيت. يلا موافق. يلا، احذري الرقم يلي ببالي. 60. لك ابجي قلبي انا شو حلو، لك ان شاء الله بيقبرني الذكي، لكن ان شاء الله بروح لك شكل. اطلعي اطلعي وصلك على البيت. لك دخيل قلبك انا. اطلعي اطلعي وصلك، اطلعي اطلعي. يلا دخيل قلبك. اطلعي بدي على قلبي، اطلعي معها اطلعي معها انت اطلعي. ان شاء الله بروح شكلش عليكم. دخيل قلبك. قلت لك انا يا جماعة. ديروا بالكم على حالكم. تمام تمام. bye bye. ان شاء الله بتشكلوا واسي انا، انا قلت لك قلت لك انا. bye bye. تقصي قلبي انا. لك شو هالطعجة انا عجي. ان شاء الله بروح شكلس انا. هلا اجى دور اخبار، تعلمت شلون تعمله؟ انزل هلا عندي، تعال تعال. لك والله يا شريك انت طلعت تعرف. يلا يلا فرجيني حالك، هلا فرجيني حالك يلا. يا روحي والله ما صار معي قصة. انت بلطشني يا حبيبي. مرحبا ليكي. مرحبا. مين هي؟ كيفك؟ شو بدك وليك؟ كيفكم؟ ليش شو بدك؟ باخذكم معي دورة بالسيارة. ليش مين انت؟ شو بدي علينا حتى تاخذنا مع دورة؟ هيك ارتحت لكم، حبيتكم. حبيت؟ انا ما حبيناك. لك والله لا تفهميني غلط، بطلعك بس معي دورة بالسيارة. شو الدورة؟ لو بدك تاخذنا طيب لا لا والله والله لا ما لا والله وحياة ستي باخذك معي دورة على المول على حسابي والله. المول؟ ايه. على حسابك؟ على حسابي. لك دخيل قلبك انا. بس في شرط، هلا بحط رقم بمخي. ايه. إذا عرفتيه بطلعك معي. ايه ايه. يلا. حطيت واحد بمخي. واحد. لا. 7. خطأ، الله معكم. يعني شو هذا ما غلي؟ لك ما بفهموا هدول. لك انت ما تفهم بالتلطيش ولا تفهم جحشنه ولا تفهم تلطيش، الجحش مو بقى جحش يا اخي.